شباب، طبعا ذني اجن الافراخ. انطينا هسه الكبار والصغار كلهن انطيناهم اكل. شباب اي شيء، اي احد مهتم بهاي الامور وهاي المنشورات، تربية الدجاج العرب الاصلي السعودي والكويتي والعراقي، بدون اي دواخل عليها، يتابعنا ويضيف لنا لايك واشتراك دعم للقناة حتى نستمر. وباكر راح انزل لكم تفقيس، عندي وجبة راح تفقس من الافراخ الدجاج العرب والكويتي والعراقي.